هقول لكم المزمور 145 صلاة النور. سبحي يا نفسي سبح الرب فاعل ارتلي اليوم ما كنت موجود. لا اتكل على رأسه ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص. فتخرج روحهم فيدفعون الى تربهم. وفي ذلك اليوم تهلك كفت افكارهم توبى لمن إله يعقوب معيننا. لا أتكل على الرب إلهي الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها الحوض العدل إلى الدهر. صنع الحكمة للمظلمين الموت الطعام للجائعين. الرب يحل المربوطين الرب يقيم الساكتين الرب يحكم العماة الرب يحب الصديقين الرب يحفظ الغرباء يضع اليتيم والأرملة في طريق الخطايا. الرب يملك إلى ده الرب إلى صهيون من جبل إلى جبل. هللويا. هو ده أصحاب المزمور.